فنانين وفنانات تحولوا قبل وبعد عمليات التجميل. رضوى الشربيني، المطربة بوسي، الفنانة نجلاء بدر، الفنانة نادين نجيم، المطربة نانسي عجرم، الفنانة والمذيعة رزان مغربي. والمطربة أحلام. الفنانة هيفاء وهبي. الفنانة دنيا بطمة. الفنان أحمد سعد. الفنانة هنا الزاهد. المطربة أصالة. الفنانة ميسرة. الفنانة والمطربة مايا دياب. الفنانة دومينيك. المطربة ليلى اسكندر. بسمة بوسيل زوجة الفنان تامر حسني. حليمة بولند. المطربة أنغام. المذيعة وفاء الكيلاني. المطربة والفنانة سيرين عبد النور. الفنانة شيرين عبد الوهاب. المطربة أصالة نصري. الفنانة والمطربة نيكول سابا. الفنانة نجوى كرم. الفنانة أمل العوضي. المطربة إليسا. المطربة والفنانة مريم فارس. إلهام الفضالة. مها المصري. المذيعة جوال. الفنانة منى فضالي.
المطربة كارول سماحة. الفنانة رولا سعد. الفنانة صافية العمري. بلقيس فتحي. المطربة ديانا كارازون. الفنانة غادة عبد الرازق. الفنانة حلا شيحة. المطربة نوال الزغبي. هيفاء حسين. مي حريري. نسرين طافش. المذيعة والفنانة أروى. المطربة شمس. الفنانة حورية فرغلي. لوجين عمران. الفنانة مي عز الدين. جاني أسبر. شكراً مرتجي. ميساء مغربي. شيماء علي. المطربة والفنانة لطيفة التونسية. مريم حسين. لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تدعموني بلايك، ولو لسه ما اشتركتوش في القناة انزلوا دلوقتي اشتركوا علشان يوصلكم كل الفيديوهات الجديدة.